السلام عليكم ورحمة الله. اليوم بهذا الفيديو إن شاء الله راح أتكلم عن تصوير اللعب الخاص بستيم. قبل سنة تقريبا ستيم نزل تصوير اللعب الخاص فيه، واللي جامع المميزات الأساسية اللي موجودة في أي برنامج تصوير ثاني، مثل إنك تقدر تسوي اختصار معين وقت ما تضغط عليه راح يحفظ آخر دقيقة أو دقيقتين حسب اللي تحدده في الإعدادات. والمهم هنا إنك تقدر تحط اختصار معين بالكيبورد أو اليد وليس حصرا على الكيبورد فقط. وفي ميزة ثانية هي اللي فعلا تميز تصوير ستيم عن غيره من برامج التصوير، وهي إنك تقدر تحدد مدة معينة مثلا 5 أو 10 دقائق، بحيث أثناء اللعب أو حتى بعد اللعب راح تلقى آخر 5 أو 10 دقائق حسب المحدد في الإعدادات موجود فيديو له بشكل مباشر، تقدر تستعرضه بسهولة بنص اللعب عن طريق الأوفرلاي أو حتى بعد إغلاق اللعبة. يفيدك لو كنت بتشوف شيء معين بدون ما تضطر إنك تحفظ فيديو، أو لو كنت محدد اختصار مثلا يحفظ لك آخر دقيقة بس إنك نسيت تحفظها وقتها وتذكرت بعد ما مر أكثر من دقيقة أو مر أكثر من الوقت اللي كنت أنت محدده، وقتها تقدر تفتح الأوفرلاي وتقص اللقطة اللي كنت تبيها. بالنسبة لطريقة استعراض الفيديو الخاص بهذه الميزة، تقدر وانت داخل اللعبة تضغط على الاختصار الخاص بالأوفرلاي اللي هو شيفت زائد تاب، وراح يظهر معك بهذا الشكل. من هنا تقدر تشوف الفيديو فقط بحيث إنك تضغط على أي مكان تبي من الفيديو وراح يطلع لك الفيديو بهذا الشكل. من هنا تقدر تشوف الفيديو بشكل طبيعي، وتقدر لو شفت لقطة كنت بتقصها تضغط على هذا الزر هنا وتحدد من فوق هنا عن طريق الشريط الذهبي هذا، تحدد الجزئية المعينة اللي كنت تحتاجها، ثم تضغط على زر الحفظ هنا ثم على الخيار الأول. وفي حال كنت بتشوف الفيديوهات اللي حفظتها، مجرد ما تدخل ستيم وروح على فيو ثم على الخيار الأخير هنا راح يطلع لك كل الفيديوهات اللي حفظتها. فلو دخلنا هنا على اللقطة هذه مثلا راح تقدر تشوف اللقطة أو تحذفها أو تعدلها أو تشاركها. فلو ضغطت على زر التعديل راح يطلع لك الشريط الذهبي هنا، تقدر تحدد جزئية معينة من الفيديو ثم تضغط على سيف ثم على الخيار الأول وراح يحفظ الجزئية اللي قصيتها لحالها فقط. في حال ما كنت تبي تعدل على الفيديو الأصلي، تبيه يكون كتعديل منفصل، الخيار الثاني هنا راح يحطه كتعديل منفصل. وبالنسبة للمشاركة فيها خيارين مهمين. الخيار الأول اللي هو هذا لو كنت محمل تطبيق ستيم على جوالك، مجرد ما تضغط على الخيار هذا راح يرسل لك الفيديو على تطبيق ستيم في جوالك، تقدر تستعرضه من هناك او تحفظه في جوالك. وبالنسبة للخيار هذا الثاني، هنا تقدر تسوي رابط للفيديو، تقدر تشاركه مع اي احد يشوف الفيديو من الرابط نفسه، ولكن مدة الرابط يومين فقط وينحذف، وايضا لازم الفيديو ما يكون يتعدى مدته 60 ثانية. بالنسبة لميزة التصوير، بالغالب راح تكون موقفة عندك بشكل افتراضي، تقدر تشغلها عن طريق زر ستيم هنا ثم على الإعدادات ثم على خيار الجيم ريكوردينج هنا تحت، ثم من هنا راح يكون بالغالب عندك على هذا الخيار. في حال كنت بتشغله بالطريقة المتعارف عليها بأي برنامج تصوير ثاني هو الخيار هذا الثاني هنا، ثم من هنا تبدأ تعدل الإعدادات. بالنسبة للإعدادات ما راح يشرح الإعدادات كلها كاملة، راح يشرح الإعدادات المهمة منها فقط. فمثلا الخيار المهم الأول اللي هو هنا تحدد المدة المعينة اللي تبيها تنحفظ وقت ما تضغط على الاختصار. فمثلا هنا أنا حاط آخر 30 ثانية، مجرد ما أضغط على الاختصار المحدد راح يحفظ لي آخر 30 ثانية. هنا تقدر تحدد الاختصار الخاص بحفظ اللقطة نفسها. وبالنسبة لاختصار حفظ اللقطة بالكنترولر راح يكون عندك بشكل افتراضي زر البلاي ستيشن مع السهم يمين، ولكني حاذفه عشان كذا ظاهر لي بهذا الشكل. في حال كنت بتغير اختصار حفظ اللقطة بالكنترولر، زر البلاي ستيشن راح يكون ثابت، تقدر تغير السهم يمين، تقدر تحط أي زر مختلف، ولكن مجبور انك تضغط على زر البلاي ستيشن مع الزر الثاني اللي تحدده. وفي حال كنت بتحفظ اللقطة بالكنترولر عن طريق زر واحد بس بدون الحاجة انك تضغط زر البلاي ستيشن معه، في طريقة سهلة ولكن لازم تسويها لكل لعبة بشكل منفصل. اول شيء تختار اللعبة اللي تبي، فمثلا بختار اللعبة هذه، ثم تضغط على زر الكنترولر هنا ثم على زر التعديل ثم تدور الزر اللي تبيه. فمثلا هنا راح اختار زر الشير، تضغط على الزر هذا ثم من القائمة اللي فوق هنا تضغط على سيستم ثم على الخيار هذا هنا كرييت كليب. بكذا راح تقدر تحفظ اللقطة عن طريق زر الشير الحالة او الزر اللي اخترته الحالة، ولكن هالتغيير ينطبق على اللعبة اللي عدلتها انت فقط. في حال كنت تبي نفس التعديل في لعبة ثانية لازم تعدل كل لعبة بشكل منفصل. بالنسبة للخيار الثاني المهم هو هذا الخيار هنا تحدد المدة المعينة اللي تبي تشوفها بالاوفرلاي. فمثلا انا هنا حاط 10 دقائق، فكل ما ادخل الاوفرلاي راح اشوف اخر 10 دقائق من لعبي. وبالنسبة للخيار الثاني هنا هو خاص بجودة الفيديو، هنا عندك اكثر من خيار تقدر تختار منهم، وبناء على مدة الفيديو اللي اخترتها وجودة الفيديو راح يحجز مساحة معينة في التخزين. فمثلا لو كان عندك 2 جيجا هنا راح تكون 2 جيجا ثابتة طول الوقت، ما راح ياخذ اكثر منها او اقل منها، وال 2 جيجا هذه خاصة بالفيديو الموجود بالاوفرلاي. وللاسف انك ما يمديك توقف هذه الميزة، واقل مدة تقدر تحطها لها 5 دقائق. وبالنسبة للخيار الثالث هنا تقدر تحدد اعدادات معينة للفيديو الموجود بالاوفرلاي او جودة الفيديو بشكل عام، ولكن هذه الاعدادات تكون خاصة بهاللعبة ذي نفسها. وبالنسبة لهذا الخيار هنا تحدد
المكان اللي تبي يحفظ فيه اللقطات او الفيديو الخاص بالاوفرلاي. وبالنسبه لباقي الاعدادات تقدر تسوي نفس الاعدادات الموجوده هنا، راح اشرح بعضها. هنا لو كان عندك كرت اقل من فئه الار تي اكس يفضل انك تقفله، لانه راح يشكل ضغط اكبر على كرت الشاشه، ممكن يكون عندك مشاكل بالفيديوهات المحفوظه. وبالنسبه للخيار هذا هنا هو عدد فريمات الفيديو نفسه، عندك خيارين فقط، 30 فريم او 60 فريم. وبالنسبه لهذا الخيار هنا تشغله في حال كنت تبي صوتك يظهر في الفيديو، او تقفله في حال ما كنت تبيه. وبالنسبه للخيار الاخير هنا تقدر تحدد الاصوات اللي تظهر في الفيديو. فمثلا هنا انا حاط اول سيستم اوديو، هنا راح ياخذ كل اصوات الجهاز. في حال اخترت الخيار الاول هنا فقط راح ياخذ صوت اللعبه الحالة، وفي حال اخترت الخيار الاخير هنا راح ياخذ صوت اللعبه زائد البرامج اللي تحددها من القائمه الموجوده هنا. فمثلا لو كنت ابي صوت اللعبه زائد صوت الديسكورد فقط، احدد صوت الديسكورد من هنا وراح ياخذ صوت اللعبه وصوت الديسكورد بس لحالهم. بالنسبه للسلبيات اللي شفتها في تصوير ستيم، هو انك ما تقدر تحدد بتريت معين للفيديو. فمثلا هنا في حال حطيت الترا وكنت تلعب على 1080، فاقصى بتريت راح تاخذه 24 ميجا، عكس باقي البرامج اللي تتيح لك انك تتحكم بشكل كامل في البتريت. بالنسبه للمشكله الثانيه اللي واجهتها، انك ما تقدر تشوف الفيديوهات اللي حفظتها الا من داخل ستيم. فلو بغيت تشوف اللقطه خارج ستيم لازم تدخل على اللقطه اللي تبي، ثم تضغط على زر الشير هنا، ثم على اكسبورت، ثم من هنا تحدد من الثلاث خيارات الموجوده هنا لو كنت تبي تسوي اعدادات مخصصه، هنا اذا تبي تحدد حجم الملف نفسه، هنا بالاعدادات الاصليه، والفيديو بعد الاستخراج راح تلقاه بهذا المسار هنا. وبالنسبه لتاثير تصوير ستيم على الاداء فهو موضح بالصوره. هنا كانت الاختبار على لعبتين، الاختبار كان على ايبكس وعلى هورايزن فوربدن ويست. وفي حال كنت مهتم باقل برامج التصوير تاثيرا على الاداء، الفيديو الجاي راح يكون عن 5 برامج تصوير، وراح اوضح وش اقل برنامج منهم تاثيرا على الاداء. وبالنسبه للمشاكل اللي واجهتها، اوقات يظهر لي ان في خطا في تصوير ستيم ويطفي من نفسه. هذه المشكله صارت لي نادرا، ولكن وقت ما تصير حلها سهل. تدخل الاعدادات ثم على التصوير، ثم كل اللي عليك تسويه تقفل التصوير ثم ترجع تشغله وراح يشتغل معك طبيعي. او في حال انك قفلت اللعبه او غيرت اللعبه راح يشتغل معك طبيعي بدون حتى ما تضطر انك تدخل الاعدادات وتقفل التصوير وترجع تشغله. بالنسبه للمشكله الثانيه، بما اني استخدم المكسر الخاص بالستيل سيريس، كان عندي مشكله في الاصوات انه ما ياخذ غير صوت اللعبه. وحل هذه المشكله بسيط، انك تدخل المكسر فوليوم الخاص بويندوز، ثم تدور ستيم وتغير الاوتبوت ديفايس وتحطه هنا ستيل سيريس ستريم او السماعه الخاصه فيك. وبالنسبه للي عنده اي استفسار او سؤال يقدر يسالني في التعليقات، وراح ارد باسرع وقت ممكن باذن الله.